اذكر بس قضيه واحده واخذ لها ميكروفون مره اخرى، ان الشباب لما اجتمعنا وياهم هم اللي حطوا شعار المؤتمر، هم اللي حطوا هدف المؤتمر، وحتى اختاروا اسم المؤتمر. كان توجه عند الجميع ان يكون المؤتمر عن الرسول صلى الله عليه واله وسلم، لكن الحديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم حديث عام وواسع وكبير جدا. فالشباب مع الحوار قرروا انه يكون نظرات عصريه في السيره النبويه، نظرات عصريه في السيره النبويه. الفلسفه هني باختصار ان دائما اللي يتكلمون عن السيره يتكلمون وعظ، يتكلمون كلام عام. احنا حرصنا في هذا المؤتمر يكون في شيء جديد، وهو ان ناخذ العلوم الانسانيه مثل علم النفس وعلم الاداره وعلم الاعلام واداره الخلاف وقضايا الفن والجمال واشياء مثل هذه، ونشوف هذا العلم الحديث اللي وصل له الغرب ما هو تأصيله في السيرة النبوية. وكل الطرح راح يكون بهذه الصورة اللي هو طرح هدفنا توضيح الربط بين العلوم الإنسانية والسيرة النبوية، ونبين أن الأصول الشرعية لكل ما وصل له العلم الحديث موجود عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أيضا تعميق فهم السيرة، يعني كثير من الناس لما يقرأ السيرة يقرأها قراءة سطحية كأنها قصة كأنها تسلية، بينما السيرة الحقيقة هي تطبيق للقرآن، والقرآن هو تأصيل لحياة الإنسان. فهذا الفرق الرئيسي اللي راح تشوفونه في هذا المؤتمر إن شاء الله. الهدف طبعا أن الناس أولا تعيش مع الرسول صلى الله عليه وسلم، الشيء الثاني أن إحنا نتغير، يعني الهدف أن الناس تتغير. هذا المؤتمر بفضل الله مؤتمر جماهيري كبير جدا، الحضور يستمر 6 أيام، ويوميا أقل شيء عندنا الحضور 1000 واحد، يصل إلى 3000 شخص، فهو تقريبا أكبر مؤتمر جماهيري يقام في منطقة الخليج. طبعا لأن القضية هي عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن السيرة، وبالتالي احنا حرصنا التنويع يكون في الضيوف، فسواء من ناحية تخصصاتهم أو من ناحية حتى مشاركة أغلب بلاد الدول العربية في هذا المؤتمر وفي هذا الطرح. فاحنا عندنا ان شاء الله تعالى من سوريا سيكون معنا الشيخ الدكتور محمد سعيد البوطي، وطبعا ما شاء الله من اكبر من يتكلم في قضايا السيره. ومعنا ايضا الدكتور الشيخ منير الغبان من سوريا. نعم. بالنسبه للسعوديه راح يكون معنا الاستاذ الدكتور طارق الحبيب. يمكن الدكتور طارق الحبيب الكل يعرفه كطبيب نفسي، استشاري نفسي، ولكن الدكتور طارق الحبيب الميزه فيه انه هو يجمع بين الطب النفسي والعلم الشرعي، وحتى متعمق جدا في حياه النبي صلى الله عليه وسلم، ولذلك ياخذ الاصول النفسيه من تصرفات النبي عليه الصلاه والسلام ومنهجيته في التعامل مع الناس. وايضا من السعوديه معنا الاستاذ احمد الشقيري، ويمكن الكل عارف احمد الشقيري من خلال برنامج خواطر على الMBC. والجميل في محاضره الشقيري انه هو يقول انا من تجربه اليابان، قلت لكم شفتوا خواطر 5 لليابان، الناس انبهرت في اليابان، انبهرت بالسيستم اللي موجود في اليابان. فاحمد يقول انا ما ابي الناس ينبهرون في اليابان حد ذاتها، انا بقول لكم اذا شفتوا هذا اللي فيه عليه اهل اليابان من النظام والالتزام يعني الانضباط، هذا ترى كله موجود في اصول في ديننا، وكان في خلق النبي صلى الله عليه وسلم. فاحمد شقيري، استاذ احمد شقيري بيحاول يرجع هذه الصوره، يا جماعه ترى هذا اللي شفتوه اللي انا وريتكم اياه هذا اصوله موجوده، وهذا دليله من السيره النبويه الشريفه. طبعا هذا من السعوديه راح يكون معنا ايضا الاستاذ الدكتور الشاعر. طبعا عندنا من مصر راح يكون معنا الشيخ حازم ابو اسماعيل، ودكتور حازم ابو اسماعيل قدم على قناه رساله كثير من الحلقات وبرنامج عن غزوات النبي صلى الله عليه وسلم. وجميل في الدكتور حازم الشيخ حازم ربطه بين الغزوات وبين واقع حياتنا اليوم في قضيه طاعه الرسول صلى الله عليه وسلم والالتزام وطاعه الله عز وجل. ايضا من المغرب راح يكون معنا ضيفين، معنا الدكتور ابو زيد المقرئ الادريسي، ومعنا ايضا الدكتور سعد الدين العثماني. وهذه مشاركه انا سعيده فيها من المغرب العربي. حقيقه يعني للاسف المشرق ما يعرفون اهل المغرب، الاثنين من اعظم المحاضرين وابداع غير عادي من الحديث الجماهيري وفي التاصيل الاصولي، يعني اهل المغرب اعظم من اهل المشرق في قضايا التاصيل واصول الفقه. فالحقيقه خاصه يعني اذا حبيت تكون لقاءات فرديه معهم شيء غير عادي.
طبعا بالنسبه للكويت فاحنا معنا الدكتور طارق السويدان، ومعنا الدكتور محمد الثويني. وبعدين السنه لا ما معانا السنه شجعنا الفئه الشبابيه ان تبدا بالمحاضرات في المؤتمر، وراح يكون معانا ان شاء الله اللي هو واحد من الشباب لكن ما شاء الله متمكن في العلم الشرعي، عبد العزيز العصيمي سيقدم الدوره في المؤتمر، وايضا الاستاذ المحامي عبد الكريم الشطي ايضا سيقدم محاضره في المؤتمر، وايضا سيكون معنا الاستاذ عبد العزيز العوضي، وهم كلهم من شباب الكويت وما شاء الله عليهم متدربين في مركز القاده، وراح تكون هاي انطلاقه المحاضرات الشبابيه في المؤتمرات. ما هو شباب، لان الشباب شيء عادي، بعضهم يقدم افضل مما يقدمونه الكبار، شيء غير عادي. ايضا نشجعكم تشوفون ادائهم. بالنسبه للمؤتمر طبعا احنا ضيف من ضيوف المؤتمر ايضا من مصر، سيكون معنا الشاعر الكبير الاستاذ احمد بخيت. يمكن احمد بخيت اللي شافه في امير الشعراء فاز بالمركز الثاني، وكان من المتميزين جدا في المسابقه. احمد بخيت راح سيشارك معنا من خلال الامسيه الشعريه. طبعا احنا حاولنا في المؤتمر ان نجمع كل فعاليه ممكن تكون لان احنا نبرز قضيه السيره والنبي صلى الله عليه وسلم، فان كان محاضره فهناك محاضره، ان كان دوره فسنعقد دوره، ان كان امسيه شعريه فهناك امسيه شعريه لمدائح عن النبي صلى الله عليه وسلم، ان كان في انشوده فسنعقد انشوده. وهذا من جديد المؤتمر، ان احنا اعطينا فرصه للفتيات وللنساء ان يعبرن عن حبهم للرسول صلى الله عليه وسلم، بان خصصنا لهم وقت خلال الجدول يكون لهم مهرجان انشادي خاص للفتيات. وان كان من عفوا الامسيه الشعريه سيكون هناك، وان كان من شيء كبير سنطرحه خلال المؤتمر راح ان شاء الله يعني تشوفونه بعد شوي، لكن احب ان اشير الى شيء، ان احب اشكر جائزه الباطين للابداع الشعري. الحقيقه احنا فكرنا ان احنا كيف نشرك الجمهور في التعبير عن حبهم للنبي عليه الصلاه والسلام، فقلنا احسن شيء ننزل مسابقه لقصيده محمديه ويكون فيها جائزه. كلمنا الباطين. الباطين احنا ما كان حرصنا على قضيه الدعم المالي، انما كان حرصنا اسم الباطين كبير كتقييم للقصائد الشعريه، وكبير في العالم بشكل عام على يعني هذه الجائزه اللي ما نعتبر اللي يفوز فيها انسان عادي، وتقييم عادل وتقييم حيادي. فتقدمنا لهم بطلب انهم يتبنون هذه المسابقه، ووافقوا مشكورين على هذا التبني، ورصدوا جوائز المركز الاول والثاني والثالث، واعلنا عن المسابقه. ما تتخيلون من بعد اعلان المسابقه يمكن بيومين بدات القصائد تنزل. الى الان مو قادرين نلحق على القصائد، فجمعنا مجموعه واعطيناهم للباطين على ان احنا المجموعه الثانيه الى 10/1 راح نستلم القصائد، ويوم 13 راح تعلن النتائج من قبل طبعا جائزه الباطين للابداع الشعري. افضل قصيده في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. المشاركين الجميل في الموضوع ان المشاركين من كل الوطن العربي، حتى من العرب اللي بعضهم ساكنين امريكا ولا فرنسا ولا بريطانيا، مشاركه كبيره جدا من الفئه الشبابيه، من النساء ومن الرجال ومن الفتيات. سيكون المؤتمر كالتالي: صباحا دورات تدريبيه راح يقدمونها ضيوف المؤتمر الرئيسيين، ثم برنامج اكاديميه اعداد القاده سيقدمه الدكتور طارق ومعه مجموعه من الشباب، ثم يكون بعد ذلك لقاء الضيوف حتى يلتقي الجمهور بالضيف يعني الاسئله خارج موضوع المؤتمر او داخل موضوع المؤتمر، ثم تبدا المحاضرات الجماهيريه ابتداء من محاضرات الشباب في المنتدى الشبابي، ثم محاضرات الجماهيريه المسائيه اللي هي في اليوم الواحد نغطي محاضرتين من قبل الضيوف. قصه فعاليات. احنا في المؤتمر الماضي في المؤتمر الافتتاح والحوار منهج ومسار اعلنا عن فكره اوبريت عن النبي صلى الله عليه وسلم، تحكي قصه حال العرب قبل الاسلام، ثم فتره ميلاد النبي عليه الصلاه والسلام، ثم قصته مع حليمه، وجوده عند حليمه، وفاه امه ووفاه جده، الى بدايه البعثه، وثم هجرته الى المدينه، غزوه بدر، غزوه احد، فتح مكه، الى ان نصل الى وفاه النبي صلى الله عليه وسلم. فهذه القصه عملناها في شكل اوبريت، والحقيقه جمعنا فيه حشد كبير 14 منشد من دول العالم العربي، وبعضهم من الهند واذربيجان
فجمعناهم حتى الكل يشارك في هذا العمل، أضخم عمل فني غنائي عن النبي صلى الله عليه وسلم. شاركوا أربعة من أكبر الشعراء في تأليف الكلمات. غنائي، استعراضي، موسيقي، فني، شيء غير عادي. راح ترون إن شاء الله برومو 5 دقائق عنه.